انا خوتي الرياس، الترقيعه اللي كندقعوا، الترقيعه اللي كندقعوا la courbine، خيط ديال 70. كنديروا الصناره الاولى بهذه الطريقه، خيط فوق خيط كدور. باقي ما هضرتش معاهم كاع، باقي ما هضرتش معاهم. انا غنعيط على هذاك ايوب. ها هي الترقيعه الخوت، جوج سنينرات. غنصاوبو دابا شي طعمه تكون مزيانه. هادي في الظل، نطرقو هذا. الطعيمه ديالنا. شوية ديال الفيلم ماجيك كيثبت القضية. وعليك يا مولانا هاد الطعيمه ديال الخوت باش نتوكلوا بها على الله. يا مسهل، البحر باقي شاد شوية الخوت. Normalement هنا راه كيكون مزيان هذا الصراحة، حتى هاد السروح كيكون فيه شي حاجة، ولكن اللي مزيان هو الدخول ديال الماء. يعني بحال اي منطقة كاع في البحر كنظن راه كلشي كيصيد، هذاك الدخول ديال الماء هو اللي كيكون مزيان. واحد ال piquet الا عقلت عليه، ها هو ما غنبيكيوها. غادي نبيكيو دابا هنا، piquet شاد مزيان ويا مسهل، غيجيبها سمينه ان شاء الله. مسهل، يا فتاح يا رزاق يا المهول في الرزاق. يجيب عزمينا اخوتي. هذاك ابا محمد، هذيك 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 هذيك، هذاك راه جر نيت هذاك. سير بالصحة والراحة، هو طالع في العمارية. يلا يسخر يلا. الاخوان هما مقصرين على قريب حاس هنايا، ولا كيكونوا البياسات ديال الشغل زوينين مرة، ولكن الاغلبية نصفيه. حتى هو الاخوان، شوفوا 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 العجب اللي هزني، شوفوا العجب اللي هزني، شوفوا العجب اللي هزني، شوفوا العجب اللي هزني الخوت. باقي كنهضر على المباشر، اللهم بارك. شي دبدوبه مانعة هذه ولا شي رايه؟ اللهم بارك. الخدمة ديال الدبدوبه هذه، الخدمة ديال الدبدوبه. ها هو ها هو ما مقلقين. نمسحوا هاد الكاميرا شوية. اجي يا رياض، اجي اجي اجي. الدبدوبه هادي ان شاء الله اخوتي. اعطي الكاميرا لرياض. هاك هاك هاك، شد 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 غادي. الدبدوبه هادي زينة ان شاء الله. لا كتفيش. اش كتصور دابا؟ سير على الله. كتفيش. الخوت اشنو كتسميو هاد الحوته هادي عندكم؟ ها هي كي دايرة هنا، كيقولوا ليها البغلة. نتوما كتشوفوا الفم ديالها كيفاش داير، وعندها داك ال moustache كيقول لها البغلة. من نهار جينا وحنا فيها كتلوح كتهزك، كتاكل اي طعمه عطيتيها ليها كتاكلها، وما صالحه حتى لشي حاجة. ما عمرنا كلينا فيها شي حبه، رغم انهم قالوا لنا راه اللحم ديالها شوية ما بيش، ولكن الصراحة وجهها ما مكروه. اشنو كتسميوها عندكم؟ واش سبق لكم شفتوها؟ بطبيعة الحال كنهضر على الناس ديال الداخل، اما الناس ديال الجنوب راه غادي تكون طيباتهم هنايا. خليو لنا التعاليق ديالكم باش نعرفوا شنو كاين.